شمس FM بودكاست. كله sport. 6:16 على شمس FM. عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في كل sport. نبيل معلول le retour باش يكون محل اهتمامنا اليوم في الساعة الأولى متاع كل sport. نبيل مدرب القديم جديد في الترجي، ضيفنا اليوم في كل sport. مرحبا بك نبيل. مرحبا بك عايدة، مرحبا مستمعي شمس FM. Bienvenue، لك برشا ما جيتناش شمس. من نهار ال Champions League. من نهار ال Champions League effectivement، ان شاء الله rééditée في l'édition جديدة. نحكيو مع نبيل على عودته للترجي، اسبابها، دوافعها، خاصة وانه هو اللي اختار باش يرتاح ويبعد على تدريب الفريق من بعد ثلاثية تاريخيه. شنو باش تكون اهداف نبيل معلول المستقبلية مع فريق الترجي الرياضي التونسي؟ كيفاش تقييمه للزاد البشري للترجي من الناحية الفنيه؟ شكون باش يكون مسموح للخروج من الفريق وشكون يعاول عليه بصفة كليه وما ينجمش يستغنى عليه؟ فماشي انتدابات في الافق، الاسئلة هذه وغيرها نطرحوها على نبيل معلول اللي جاوبنا عليها في الساعة الاولى نتاع كل sport. نستقبلوا ابتداء من الساعة الثانية حاتم ميساوي في التحليل الفني للمباريات المتقدمة اللي فايت الجولة 22 من بطوله المحترفين واحد. ثلاثة ماتشوات تلعبوا بين البارح واليوم، نرجعوا لهم بالتصريحات والكواليس والنتائج باش ما نخليكمش تستناو شويه، au moins نعطيكم النتائج نتاع مباراة اليوم، النادي الافريقي الملعب التونسي وانتصار النادي الافريقي على الملعب التونسي 2 اهداف بلاش. البارح مستقبل جابس كانت تعادل مع قوافل الرياضية بقفصه 0-0، ونجم ابني خالد انهزم امام الامل الرياضي بحمام سوسة 3-2، 3-2 plutôt في concurrence directe مع تفادي النزول بالنسبة للفريقين. نرجع زاد على ماتش تصفيات بطوله العالم للبرازيل 2014 اللي خاضها منتخبنا الوطني التونسي بنجاح ضد غينيا الاستوائيه وكانت نتيجتها النهائية 3-1. بشير الماجي زميلنا اللي نقل الماتش في المباشر على شمس FM يلخص لنا اهم ما صار فيه في تقرير كامل وشامل. نحكي وزيد على تألق الجمعية النسائية للساحل في كرة اليد بإحرازها على بطولة تونس في الرياضة هذه، جمعا بعد إحراز نفس الجمعية على البطولة في كرة القدم. نقولوا زيد مبروك لتونس الجوية في كرة القدم بنات، إحرازهم على كأس تونس نهار الجمعة على حساب الجمعية النسائية بمدنين. هذا الكل في كل sport من توا حتى ل9 متاع الليل. ألفا بشير في الإخراج، عايدة au micro، وكالعادة الخط مفتوح لكل الرياضيين باش يحكيوا على فرقهم، يعطيونا أخبار الرياضات اللي يحبوها ولا يسألونا. اطلبونا على 71 16 70 70، 71 16 70 70 هو numéro الاتصال، ولا حطوا les commentaires نتاعكم على page officielle فيسبوك شمس FM. قبل هذا الكل نداء، نداء لاصحاب الخير واللي يحبوا الخير، واكيد فما برشا توانسة يحبوا الخير. مدام فتحيه بالغيظ hospitalisée، عزيزه عثمانه في service الدم، عندها cancer du sang، elle risque de mourir à n'importe quel moment، وحاجتها بال type de sang O négatif، O négatif. بالنسبة الفتحيه بالغيث، كان تحبوا تنقذوا شخص من الموت، peut-être le don du sang هذا شيء مفروض منه. نتمناو اللي باش تكون les appels كثيره، تنجموا تطلبونا على 71 16 70 70 ولا تطلبوا directement عزيزه عثمانه ولا تلتحقوا بعزيزه عثمانه باش تعطيو الدم لفتحيه بالغيث وتنجموا تكون انت اللي تنقذها من الموت. نشكركم على الانتباه، نشكركم على الاستجابة لل appel هذايا. كما قلت لكم تنجموا تطلبوا عزيزه عثمانه ولا تتصلوا بال 71 16 70 70. على ذمتكم حتى ل9 نتاع الليل. رجعنا معكم في كل sport على شمس FM. نذكركم اللي ضيفنا نبيل معلول مدرب الترجي الرياضي التونسي، يرجع الفريق ويقبل التحدي بعد ما اختار وحده انه ينسحب من تدريب الفريق. قبل ما نبداو نحكيو مع نبيل نحب نعمل rappel صغير، نداء الكل فاعلين الخير، كان تنجموا اليوم تنجموا effectivement تمنعوا شخص من الموت peut-être. فتحيه بالغيث اللي موجودة في عزيزه عثمانه في service du sang، حاجتها بالدم، حاجتها بالدم خاطر عندها cancer du sang وحاجتها بالدم O négatif، O négatif. ل les donneurs du sang اللي يحبوا يعملوا الخير يلتحقوا بعزيزه عثمانه، اكيد ينجموا يساهموا في انقاذ حياة شخص. نشكركم على الاستجابه. نرجعوا لنبيل معلول. نبيل، نفكروا ولا نفكر. نذكرك شوية في تجربه عام التالي وقت اللي كنت في الترجي الرياضي التونسي، تجربه حلوة عشتها، ثلاثية تاريخية هزيتها، اكيد معناها انجاز كبير بالنسبة ليك وللترجي الرياضي التونسي، رجعت لهم Champions League، هزيتهم الكاس العالم، l'émotion تاع النهائي اللي عشتها في ال Champions League، شو تتذكر من هذا الكل؟ شنو الحاجة اللي قعدت vraiment qui t'a marqué، قعدت في قلبك اكيد؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بدون ادنى شك معناها التصويره الاخرانية نتاع حكم المباراة ضد الوداد البيضاوي كانت معناها من احسن الفترات في تاريخي الكروي. الترجي الرياضي التونسي معناها يتحصل على ثلاثية تاريخيه، ممكن تهز Champions League وحدها، ممكن تهز coupe وحده، ممكن تهز معناها doublé وحده، لكن لما يكون مقترن بال Champions League حاجة ممتازة جدا بالنسبة للترجي الرياضي التونسي وبالنسبة للكرة التونسيه. اول مرة الترجي الرياضي التونسي يشارك في كاس عالميه، معناها ان شاء الله نكونوا معناها خذينا التجربة من المشاركة ذيك اللي انا شخصيا معناها نعتبرها ايجابية. Justement نبيل، مقارنة بال euphorie نتاعك النهائي Champions League والحصول على اللقب هذاك اللي ما يتنساش، ما فماش في المقابل une petite déception على ال participation في البطولة العالميه؟ قعدت لك شوية في ذهنك dans le sens اللي تقول معناها اليوم avec du recul on aurait pu mieux faire؟ Sûrement معناها on aurait pu mieux faire في ال Coupe du monde des clubs، لكن معناها peut-être معناها خرجت من الترجي الرياضي التونسي، عاودت تفرجت في المباراة، ديما نحط نتفرج فيها مباراة السد، معناها on méritait de gagner. كنا حتى كي نمشي لقطر في خدمة معناها مع الجزيرة، هما بيدهم مش مصدقين انهم فازوا على الترجي الرياضي التونسي، donc c'était un accident de parcours اللي نجم يصير، وكل كيما صار لنا معناها في وسط ال saison، معناها في وسط ال saison on a eu des accidents اللي نجمنا معناها نتفاداوه من بعد. On a fait des matchs nuls في تونس، عملنا match nul مع باجة، عملنا match nul مع قفصة، ما لعبناش مليح. يعني ما تنجمش تطلب من فريق انه يكون constant على نفس المردود من بداية الموسم الى نهاية الموسم. لازم باش يجيو معناها فترات يقل مستوى الفريق كما الفترة الحالية نتاع الترجي الرياضي التونسي، ينزل مستوى بعض اللاعبين. لكن الشيء نجم نقولوا انه في مباراة نحن ضد السد كنا افضل برشا، on a raté معناها énormément d'occasions في المباراة هذيك. انا je pense qu'on a joué de malchance في ال Coupe du monde هذيك، لكن on aurait pu mieux faire sûr اذا كان شاركنا، معناها كانت عندنا خلفية على ال Coupe du monde des clubs وكانت عندنا شوية خبره على ال Coupe du monde des clubs، كنا نجموا نعملوا، كانت معناها تفكير يكون مغاير على اللي عملته معناها في المباراة هذيك او في ال Coupe du monde ككل. Peut-être le défi بالنسبة لنبيل معلول هو الترشح مرة اخرى لل Coupe du monde des clubs et faire mieux مرة هذيا. هذا باش نحكيو فيه شوية اخر. قبل نحب نرجعك شويه، نرجع بيك شوية التالي ونسمعك نبيل معلول version الموسم الفارط. ايه ده؟ رسالة؟ ده رقم مين ده؟ نمرة غريبة، اتصل اشوف مين ولا تابعونا نهار لحد على شمس FM، نبيل معلول مدرب ترجي رياضي تونسي. هكا هو ما جبت بها كان صلح اخر، يلزم الصباح يجيبوا صلح اخر. سكر سكر، هكا هو الصباح يلزم يجيبوا صلح. ناخذ الموافقة ان شاء الله في الايام القليلة القادمة من الجزيرة الرياضيه، ان شاء الله تشوفنا على ندرب في الترجي الرياضي التونسي. ليش يا جزيرة؟ كيف يا جزيرة؟ والله سي حمدي لقيته معناها محضر روحه pour l'entame نتاع ال saison الجايه، فما عدة اسماء مطروحه، لاعبين معناها عندهم قيمة كرويه، ان شاء الله يقع انتدابهم معناها في القريب العاجل ان شاء الله. نعاودوا نراجعوا امورنا. ان شاء الله المولى سبحانه وتعالى يوفقنا ونفوزوا بال Champions League هذه. Le public de l'Espérance مهتم برشا، ال parc كل يوم معبي، الجماهير نتاعنا تتبع فينا. التركيز بدا معناها عنده مده والخدمة بدات عندها مده، تو وصلنا للامتار الاخيرة. واحد كيما هكا normalement ما يستاهلش باش يزفر لا في الرابطة المحترفه الاولى ولا حتى في ال quatrième division. فرصة عمر كل العمر. خاطر mauvaise foi flagrante منه، penalty inexistante، عمري ما ريتها انا في العالم، normalement كانوا يتعاقب مدى الحياة. نزل مع مونتيري، كنا احسن منه في بعض الفترات، قدرنا بالتسجيل، كان هناك ثغرات، ما نحملش الدفاع مسؤولية الاداء برك. خويا بالله سامحني، من الجابون انت؟ لا لا خويا، مش من الجابون. كل يوم هكاكا عبده فد مسكين الصلاح، نهار قال والله لما نقول من الجابون ونشوف ايش يحبها، تعدى من قدام. خويا بربي سامحني، من الجابون انت؟ اي من الجابون. ايش بما عيونك مش مجبودين مال؟ Ils auront la chance de jouer contre برشلونه ولا لا. باش ياخذ قدام ميسي، باش ياخذ قدام تشافي، باش ياخذ قدام انيستا، باش ياخذ قدام بوسكيتس، ملاعبيه كبار، فابريغاس، ملاعبيه كبار على مستوى عالي، معناها c'est le très haut niveau. لعبش معناها coupe du monde، ما صاحبناش الحظ، لا 82 لا 86 لا 90 لا 94، معناها باش نكونوا موجودين. كان تونس ترشحت غير لعبت quatre coupes du monde minimum. الحمد لله اللي ما حققتوش كلاعب راني نحقق فيه تو كمدرب. Champions League اللي ما حققتهاش كلاعب حققتها كمدرب، الحمد لله، الفضل لربي سبحانه وتعالى. الربح وين ما سرتوا، في الربح كيف ما اخترتوا. في finale de Champions League ونقولوا نعاود قلتوا الاولاد نعاود ندخلوا une finale، ça se gagne، ça se joue pas، c'est ce qu'on a fait. معناها ما اثروش برشا على الترجي الرياضي التونسي. دائما نقول راهو التشكيلة الاساسية نتاعنا فيها 18 ملاعب، ما فيهاش 9 ملاعب فقط. نبيل معلول، ال version القديمة نتاع نبيل، تو ال version جديده. نبيل، باش نبدا لك من كلامك الاخير اللي قلته، les absences عمرهم ما ياثروا على الترجي الرياضي التونسي. كي نقول لك اليوم خالد القربي sur le départ، يانيك نجانغ صحح عقد مبدئي مع FC سيون السويسري، اريسون افول ايضا صاحب هدف ال Champions League باش يخرج، يوسف المساكني convoité de partout، فالونس، اودينيزي، فينرباتشي، ارسنال، ينجموا يكونوا الملاعبيه اللي باش يغادروا الترجي في نهاية الموسم. وكان نضيفوا لهم اسامة الدراجي اللي ماهوش موجود في الفريق déjà وغادر وما ينجمش يكون opérationnel، نتصوروا شنو نجموا نقولوا اليوم. نبيل، est-ce que تنجم تحافظ على الكلام هذاك؟ est-ce que الكلام هذاك قعد valable؟ لا عايدة، معناها نجموا لاعب اثنين، لكن لما يكونوا ستة مع بعضهم ça fait trop بالنسبة للترجي الرياضي التونسي. احنا باش نحاولوا بكل وسعنا اللي نجموا نخليوه في الفريق، واللي انا نقول دايما انه معناها ما تخليش لاعب، ما يلزمش اللاعب، لازم الرغبة تكون عند اللاعب باش يبقى في الفريق. اذا كان اللاعب يحب يمشي خليه يمشي، لانه بعد ذلك ما يقدر يعطيك ولا شيء. هات نبداو cas par cas. خالد القربي il va partir. نيانغ؟ ما قريت كما الناس الكل، معناها سي حمدي في ال site officiel، سي حمدي قاعد يحاول معناها باش يخلي نيانغ مع الترجي الرياضي التونسي، لكن الامور ماهيش بيدينا بركة احنا فقط، لانه صح موقع عقد وعنده clause libératoire 4 millions d'euros. معناها كان يدفعهم الفريق تولي الامور محسومه. en principe. اريسون افول؟ اريسون افول fin de contrat، معناها بالعكس، اريسون افول décision dépend منا احنا، فهمت؟ معناها نخليو اريسون افول ولا ما نخليوش اريسون افول. شنو رايك؟ لكن je pense اللي باش يقعد معناها مع الفريق اريسون افول. le cas majeur يوسف المساكني، اللاعب اللي ولا اليوم convoité partout dans le monde في les plus grands championnats. يوسف المساكني بالعروض هذه، est-ce que l'Espérance a encore la possibilité de le retenir؟ باش نحاولوا، ولو انا معناها ديما ما نحبش نكون égoïste، ديما كنت ملاعبي نحط نفسي في مكان يوسف المساكني اللي تحلت امامه برشا عده بيبان. يوسف المساكني بصراحة نقولوها احسن لاعب في تونس حاليا بدون منازع، بدون ادنى شك، ما فما حتى حد ما ينجم يتغشش من الشيء هذايا، معناها haut la main. يوسف معناها il passe par une période exceptionnelle في الموسم الماضي وفي الموسم الحالي. donc اذا كان يجي عرض في قيمة الترجي الرياضي التونسي وفي قيمة يوسف المساكني، أنا شخصيا ما نظنش أنه سيد حمدي المدب باش معناها يشد يوسف المساكني ولا حاجة. ممكن يحاول باش يخليه شوية حتى لل Champions League، لكن ما أظنش أنه 100% يوسف المساكني عنده عروض كبيرة، ونقول أنه 80% partant. حتى sportivement نبيل، ظهر حتى le challenge sportif بالنسبة لكم انتم، نتصور حرام انك باش تحرم لاعب من قيمة يوسف المساكني باش ياخذ التجربة هذه وباش تتحلوا الافاق هذه. بالضبط، معناها sportivement، humainement، معناها مهم جدا انه اللاعب هذايا انا نقول انه يخرج، لانه ممكن يولي saturé شوية نوعا ما، يولي يفكر الا في الاحتراف وما عادش يعطيك نفس المردود اللي اعطاه لك في الموسم الماضي او في بداية الموسم هذا. يعني صعب جدا انه يقعد مركز نفس التركيز هذاك. علاش نقول انا، وهذا الشيء اللي قاعدين نخدم عليه في الايام الاخيره، وكما معناها كنت نسمع منذ حين، قلتها معناها منذ ايام تقريبا، لقيت معناها السيد حمدي المدب وسي رياض بالنور جاهزين محضرين معناها عده اسماء للانتدابات. وفي الوقت هذا بالذات معناها on n'a pas le droit de se tromper، ما معناش طبعا التوفيق بيد المولى سبحانه وتعالى، لكن الوقت قصير. في الانتدابات ما يلزمناش نخفوا فيهم، لانه ينتظروا فينا معناها des challenges كبار برشا. معناها ال Champions League مهمة جدا هي بالنسبة لنا احنا، ولو الفريق معناها تقريبا مش نفس الفريق اللي خليته انا هو نفس الفريق اللي لقيته. معناها حاليا عنده خدمة كبيرة تستنى فينا، لكن انا fonceur، je relève le défi مرة اخرى. باش نوصلوا لل défi نبيل، قبل ما نوصلوا لل défi نحب نقعد في يوسف المساكني والتحاق مختار ما بينا. تسمع شوية ياخذ ال clic clac نتاع مختار ويصور في نبيل معلول. نرجعوا نبيل لحكاية يوسف المساكني justement، شنو هو la part de vérité من الاخبار اللي راجت dernièrement اللي يقولوا اللي غيابه على التشكيلة الاساسية ضد النادي الرياضي البنزرتي هي كانت بطلب منك لكي ما يشوفوهش الناس اللي جاوا يعاينوا في يوسف المساكني؟ برشا des émissaires جاوا من des clubs وانت تحب تحتفظ به حتى لديسمبر على الاقل. اخر ما نسمع هذه تو سمعتها ساعة، الحكاية هذه تو سمعتها. معناها الناس تعرفني، معناها je n'y vais pas par quatre chemins، اللي موجود موجود. الساعة اول عرض اللي معناها عرضته انا على سي حمدي كان من PSG. معناها انا كلمني شخصيا رئيس ال PSG السيد ناصر الخليفي، اللي هو même temps معناها مدير الجزيرة الرياضية ورئيس مدير عام QSI قطر Sport Investment، اللي هي في نفس الوقت تملك ال PSG. قال لي راهو حاجتنا بيوسف المساكني مباشرة، معناها في شهر جانفي تقريبا. قال لي نخليك انت معناها تتكلم مع رئيس النادي. علمت انا معناها يوسف، علمت سي حمدي. سي حمدي قال لي معناها خلي الامر يستراح، وقت نوصلوا معناها لشهر جوان تو معناها نحكيو في الامور، تو عندنا معناها عده مباريات واحد. هذا معناها العرض اللي انا في بالي به شخصيا. اللي انا في بعد بالي خرجت في ال Gazzetta dello Sport اللي هو مطلوب في يودينيزي ومطلوب في ارسنال. اللي انا في بالي به شخصيا 100%. فما عروض اخرى، خاطر دخلت المرة الاخرى في ال site نتاع TF1، فما العرض نتاع ليل. نعرفوا معناها بعد ما مشى ايدن هازار مشى لتشيلسي. يلوجوا على le remplaçant. بالضبط، ولا يفكروا في يوسف المساكني. عنده عروض كبيرة اخرى، لكن 100% انه ممكن سي حمدي المدب يجاوبك اكثر على العروض اللي موجوده، خاطر تمشي له اللي هو اكثر من يجيني ليانا، لكن موجودة العروض. ويوسف bon صعيب شوية باش نتحصلوا على سي حمدي المدب ويجاوبنا في الراديو، صعيب شويه. يوسف معناها يوسف كما قلت لك معناها يستحق العروض هذه، لانه عمل une saison exceptionnelle، à part saison exceptionnelle عنده مهارات. انا معناها بصراحة نقولها، من اسكندر السويح وعيادي الحمروني ما شفتش un joueur aussi doué كيما هذوك. معناها c'est peut-être c'est les derniers joueurs doués innés، معناها techniquement doués innés. معناها من اسكندر وعيادي ما شفتش معناها واحد aussi doué كيما معناها يوسف المساكني. و en plus فما حاجة اخرى، مانيش نرمي ورود في اليوسف خاطر 80% va partir. يوسف قليل وريت ملاعبي عنده شخصية كيما يوسف، il n'a peur de rien، معناها يتحدى لك اي مباراة، يتحدى لك اي ملاعب، يتحدى لك اي منافس، ما يخاف من حتى مباراة، عنده ثقة في روحه كبيرة. peut-être انا نعتبره défaut صغير، خاطر عنده ثقة كبيرة برشا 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 في روحه وفي امكانياته. Donc et puis ce qui défaut معناها dans le sens اللي نجم ça entrave sa marge de progression. Voilà، معناها la cerise sur le gâteau، c'est un garçon super gentil. معناها يدخل قلبك من غير ما تشعر. مهف مهف مهف، حلوف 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 برشا. Un autre Youssef pour se substituer peut-être à Youssef المساكني، يوسف البليلي لاعب مولدية وهران ينجم يكون الحل، مهاجم المولدية. صدر اليوم في جريدة الأخبار، وانت اليوم تأكد لنا توا ولا تفند، انه يوسف البليلي صحح عقد بزوز مواسم لفائدة الترجي الرياضي التونسي، موجود توا في تونس. d'ailleurs خذاو حتى تصريح من الملاعبي هذا وقال اني ça y est تفاهمت مع المسيرين تاع الترجي الرياضي التونسي وقبلوا كل شروطي وعطاوني عرض مغري، ويقول تخليت به على نيتي في الالتحاق بنادي كون الفرنسي اللي هو زاده كان يحب على يوسف البليلي. Choisir entre Caen سامحني معناها و l'Espérance، y a pas photo. مختار قاعد يصور. Donc كون نزل للدرجة الثانية الفرنسيه، الترجي معناها يلعب على ثلاثة واجهات. الترجي معروف في العالم اكثر من فريق كون الفرنسي. سامحني، معناها الاختيار واضح وجلي انه باش يمشي للترجي التونسي، مع احترام مع احترامي الكون. لا، je ne suis pas au courant. ينجم يكون خاطر سي رياض بن نور جن في الحكايات هذه، donc ديما دايما يخرجها في اخر وقت نبداو ما في بالناش. لكن الملاعب موجود في تونس، ça c'est sûr، pour la simple raison اللي وقت اللي انا معناها روحت من باريس نهار الخميس، pratiquement معناها تقابلت انا في المطار، الطيارة مازالت كي هبطت من وهران، دردشنا معناها، سلم عليه وسلمت عليه، معناها on s'est croisés. نعرف اللي موجود في تونس معناها وقاعد يتفاوض مع. سي رياض بالنور معناها على قيمة العقد. لهنا ممكن نسالك نبيل، انت حكيت لي توا على سي حمدي محضر، سي حمدي المدب رئيس الترجي الرياضي التونسي محضر déjà une liste de recrutement. لهنا وين تدخل la part de l'entraîneur؟ est-ce que انت يلزمك تدرس الليستة هذه وتعطي l'aval على اللي موافق عليهم انت ومش موافق، خاطر انت تعرف شنو يصلح لك les schémas tactiques نتاعك je pense و ta philosophie الكروية بصفة عامة je pense. il est très intelligent. اولا لعب كوره، ماهوش معناها انسان دخيل على الكره. لا d'accord، معناها يفهم. لا، لا، هاني جايك. معناها يعرف توا ça fait معناها à part اللي هو عنده مده كبيرة ك président في l'Espérance، كان موجود ك vice-président، وكان موجود قبلها معناها مسؤول على اصناف الشبان. donc يفهم مليح، يعرف حاجيات الترجي الرياضي التونسي. و et puis faut pas être sorcier، معناها يعرف انه معناها البلايص les partants يلزمهم يحاول يعاود مرة اخرى يحط. لكن la qualité في البلاصة هذيك. bien sûr la qualité elle y est sûrement، elle y est. شوف، في ال recrutement فما حاجة مهمة جدا، تنجم ال qualité تكون موجوده، الملاعب اللي تجيبه انت معناها qualité كبيرة اما ما ينجحش. معناها نجاح او عدم نجاح اللاعب في ال recrutement نتاعو مش مقترن، مش مرهون معناها بال qualité نتاع اللاعب فقط. فما justement هذا تعرفوا انت. فما جمعيه، لا نعرفوا. فما l'insertion في schéma معين حسب اللاعبيه الاخرين اللي عندك. نجم نكون نعرفوا، لكن اللاعب ما يدخلش معناها ما يتاقلمش مع المجموعه. جبنا برشا من لاعبين اخفق فيهم الترجي الرياضي التونسي، وجبنا من لاعبين اخرين ما كناش معاملين عليهم برشا ونجحوا في الترجي الرياضي التونسي. هذا مش صحيح وحقيقة بالنسبة للترجي فقط، عاد صحيح وحقيقة بالنسبة لكل الفرق معناها في العالم. انا دائما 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 في راسي معناها تيري اونري كيفاش مشى اليوفي لعب ماتش بركه، قعد معناها اشتر عام ولا عام، لعب ماتش بركه، مشى الارسنال ولا من احسن اللاعبين الموجودين في العالم. معناها دائما نجاح او عدم نجاح اللاعب، تنجم تجيب لاعب على مستوى عالي جدا وما ينجحش، تنجم تجيب لاعب متوسط وينجح معك في الفريق. donc اظن انه معناها ال recrutement نتاعنا، هذاك علاش قلت لك on n'a pas droit à l'erreur، خاطر ال recrutement نتاعو باش يكون نتاعنا باش يكونوا مدروسين مدروسين بالقدا. bien sûr نتكلم برشا انا وسي حمدي ورياض بالنور في الحكايات هذوما الكل، وما نعملوا حاجة كان ما نشاوروا عليها ثلاثة ونكونوا عليها d'accord ثلاثة ونعرفوها انه تمشي في مصلحة الترجي الرياضي التونسي. لاعب وفاق سطيف جابوه في برنامجك، تحدثوا عليه برشا في الترجي الرياضي التونسي، الصحف الجزائرية و bien sûr reprise par الصحف التونسيه. والله انا جيت لقيته معناها في الموجود في القائمه. في القائمة معناها نتاع اللاعبين هذوما. وين وصلت المفاوضات معاه ما عنديش علم، ما عنديش فكره، خاطر انا في الايام القليلة الاخيرة معناها خاصة بعد عودتي من باريس نهار الخميس، نهار الجمعة كنت موجود في التمرين، نهار السبت كنت موجود، اليوم معناها ايضا في ال3 ايام هذوما، وبديت نحكي مع الملاعبيه واحد نعرف. مش تدرب معناها juste توا قاعد؟ لا، بديت تدرب. اليوم دخلت، البارحة معناها كنت قاعد على البنك، والبارح قاعد على البنك، اما اليوم دخلت بديت ندرب انا ومعناها خليل بارك الله فيه اللي في الفترة هذه معناها ما قصرش، قاعد يخدم في خدمة كبيرة خليل جبابلي. à propos de خليل، فما نيه في تعزيز الاطار الفني، سمعنا بامكانية عوده بوبكر الحناشي للفريق، سمعنا ايضا برضا الجدي ممكن يلتحق مع نبيل معلول بالفريق، فما الامكانية هذه؟ je vais soumettre معناها الاسامي هذوما لسي حمدي. تعرف فما امور مادية اخرى لازم يتفق عليها هو وسي رياض معناها مع الناس هذوما اللي باش نختارهم ان يكونوا موجودين في الاطار الفني. هذم موجودين؟ دائما ان شاء الله دائما. فما شكون اخرين نبيل؟ فما ان شاء الله نحب معناها دائما الاطار الفني، ما زلت والله ما زلت ما je n'ai pas encore décidé، معناها نحب دائما الاطار الفني يكون étoffé، نعرفوا عليك انك تحب. voilà، خاطر نمن انا بالخدمة بمجموعه كلها ناس كل تخدم مع بعض، الناس كل تخدم يد واحدة يد واحده. donc يلزم تقع معناها موافقة الادارة وموافقه سي حمد المدب قبل كل شيء. واضح، هذا واضح بالطبيعه. qui paye commande. خالد الغرسلاوي لاعب قوافل قفصه، برشا كلام تقال على التحاقه بالترجي ثم ضربته، امكانية فسخ عقده، شنو صحيح في كل هذا؟ non n'est pas question باش الترجي الرياضي التونسي، الترجي الرياضي التونسي ما عودناش بذلك معناها، وما اظنش انه سي حمدي يفكر في الشيء هذايا بتاتا. غرسلاوي باش لاعب الترجي الرياضي التونسي، عملنا معه contrat لمدة 5 سنوات، وحتى ولو عنده ligaments croisés، انا شخصيا ما اعرفش اللاعب، معناها كان موجود sur les tablettes قبل ما نجي انا. donc مهما تكون معناها قيمة اللاعب هذايا باش يبقى في الترجي الرياضي التونسي، لانه الترجي الرياضي التونسي معناها قيمة كروية كبيرة ومدرسة كروية كبيره. الحكايات هذوما ما يفكرش فيهم لا مسيري الترجي الرياضي التونسي ولا حد موجود في الترجي الرياضي التونسي. هذم الاسامي اللي عندنا توا. نبيل، نقترح عليك تعطينا بقية الاسامي اللي معروضين على الانتداب في الترجي الرياضي التونسي كان ممكن. والاسامي باش نعطيك لا، mais عندنا trois bons étrangers اخرين sur la tablette. عندنا un attaquant brésilien، عندنا ديكو اللي سمعنا بيه زاد كيف كيف خرجت. عندنا un attaquant sénégalais sur la tablette، وعندنا معناها un défenseur guinéen. هذوما معناها pour les étrangers اللي موجودين، وان شاء الله معناها نحاولوا باش نشوفوهم في الايام القليلة القادمة مع عده لاعبين اخرين، لانه كما قلت لك ما عندناش الوقت الكبير والكافي باش معناها نشوفوا اللاعبين هذوما برشا. عندنا سبعة لاعبين في المنتخب اللي باش يلتحقوا بينا الا نهارين فقط معناها او 3 ايام فقط قبل مباراة يوم 14 مع شبيبة القيروان، ثم on enchaîne نهار لحد يوم 17 مع النجم الرياضي الساحلي. في 10 ايام تقريبا باش نلعبوا خمسة مباريات qu'on n'aura pas le temps معناها de voir d'autres. deuxième rencontre النجم الرياضي الساحلي، زهرك شوية بالنجم. لا، المرة الاخرى. المرة الاخرى première. الاولى، المرة الاخرى الاولى، المرة هذه الثانيه. ça va، حاضر؟ لا، لا باس، لا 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 باس، عندنا حتى مشكل. معقول. نبيل، قبل ما نحكيو على الاهداف الموسم هذايا، les challenges à relever، نحب نرجع معك توا لسؤال اكيد معناها تطرح لك partout، اللي هو نبيل معلول رجع للترجي الرياضي التونسي، علاش، كيفاش رجع؟ alors que هو اللي محضراته نعرفوا الناس الكل ان نبيل معلول ما كانتش تنوي هيئة الترجي الرياضي التونسي التخلي على خدماته بتاتا، هو اللي اختار باش يمشي وباش يرتاح. لكن ماكش تجاوبني انت قبل على السؤال هذايا، باش يجاوبني قبل نحب نسمع قبل الشخص اللي كان همزه وصل بينك وبين هيئة الترجي الرياضي التونسي، نائب الرئيس المكلف بفرع كره القدم رياض بن نور، موجود معنا في المباشر على شمس FM. مرحبا بك رياض. مرحبا اخت عايده، مرحبا بنبيل، مرحبا بكل مستمعي شمس FM. قبل ما تجاوبني على نبيل كيفاش تمت عودته وعلاش شديتوا في نبيل بالذات باش يرجع للترجي الرياضي التونسي من بعد نقولوا فشل بين الظفرين، تجربه مع دوكاستيل حسب تقديركم انتم bien sûr الشخصي، خاطر كان ياخذوا النتائج الترجي الرياضي التونسي باقي موجودة في المرتبة الاولى، مترشحه في ال Champions League. تقول لنا انت المقياس اللي قستوا به فشل دوكاستيل والرغبة في استرجاع نبيل معلول. لكن قبل، شنو الاغنية اللي تحب تسمعها اليوم رياض باش نحطوها لك من بعد؟ نعرفك انت ديما كل ما تجيب حذانا عندك dédicace وعندك اغنية تحب تسمعها. والله خليني نخمم ساعه، نجاوبك على الاسئلة وتنقول لك على الاغنية ولا الاغنية الكل. كيما تحب رياض، كانه ما عندكش اغنية توا في بالك تخمم في عقلك. لا، ما عنديش اغنية في بالي، ولكن حبيت نجاوبك على الموضوع نتاع نبيل، معناها ولد الدار. في تعرف معناها الفترة حتى معناها لما غادر في ديسمبر الترجي التونسي، معناها كان معناها حب يرتاح. عشنا فترة هايلة، معناها الفترة اللي فزنا بها بكل معناها الألقاب اللي راهنا عليهم، خاصة معناها الجو في المجموعة كان جو كبير ياسر، معناها عمل ومعناها عائلة، كنا حاسين لحمة كبيرة في المجموعة، والنتائج تجي كان باللحمة، ماشي ولا فنيات ولا لحمة، عنده قيمة كبيرة. رياض، اقعد في بلاصة فيها réseau خاطر مانيش نسمعوا فيك يا رياض. هو متقصش اما مانيش نسمعوا فيه. نرجعوا مع رياض بن نور tout de suite، نخليك انت تجاوب على رجوعك نبيل للترجي الرياضي التونسي من بعد لا انت اخترت باش تغادر الترجي الرياضي التونسي، قبل ما نرجعوا مع رياض بن نور. والله عايدة معناها ما كانش معناها engagé انا بالقدا مع الجزيرة الرياضيه، نحضر في روحي، كنت باش نمشي معناها لل Coupe d'Europe اللي تبدا يوم 8، d'ailleurs le 6 je devais partir، le 6 جوان. بربي qu'on soit clair نبيل، عندك عقد ولا ما عندكش عقد مع الجزيره؟ خاطر الناس يقولوا ما عندوش عقد، عنده عقد معناها moral اكثر منه عقد مصحح معناها مكتوب، وعباد تقول ليه عنده عقد مع الجزيره. لا، عندي عقد. باش نوضحوا، voilà، OK. عندي عقد en bonne et due forme، فيه salaire، فيه واجباتي، فيه en cas نمشي، en cas معناها هما معناها فيه عقد فيه يمكن بنود معناها. تسع صفحات. voilà، امور واضحة معناها. لو نحكيو على شبكة الجزيره، معناها من شبكة الجزيرة اللي موجودين فيها تقريبا ما نعرفش انا 7000 ولا 8000 عامل، donc c'est important. bon، ما فهمتش منين يجيبوا انا الناس اللي حكيت هذوما، كيفاش واحد يخدم من غير عقد بالجزيره الرياضيه؟ ce n'est pas normal. ولو انه في الفترة الاخيرة peut-être نقول انا je suis le seul اللي تعمل له عقد، خاطر في الفترة الاخيرة قاعدين يعملوا في ال restructuration تاع الشبكه، جاء مدير معناها رئيس مدير عام جديد، قاعد يعمل، قاعدين يبدلوا، قاعدين يعملوا في حاجات، لكن معناها. ناصر ما قصرش، j'étais le seul اللي عملوا له عاملين عقد. Bon justement، ممكن تعويلات على علاقتك اللي vraiment فيها برشا صداقه مع السيد ناصر الخليفي، ممكن العباد تقول اللي العقد نتاع نبيل هو اكثر منه ذهني، mental، moral. ما نجمش يكون ذهني moral برك، خاطر معناها ناصر عنده برشا حاجات اخرى لاهي بها، surtout معناها ال PSG وال QSI. توا ما نعرفش كان سمعت sûrement في publicité نشوفوا فيهم في القنوات الفرنسيه، القناتين الاثنين اللي تابعين الجزيره، beIN Sport 1 و beIN Sport 2، اللي انطلقوا يوم 1 و2. وكانت حتى فما الامكانية في وقت من الاوقات انه il va racheter Canal Plus وكل شيء، وصارت في وقتها. Déjà دخلوا هما بهذا. تو Canal Plus كي تعدي championnat de France تشري من عند beIN Sport 1 و beIN Sport 2، اللي هو en même temps مدير نتاعهم. Donc ما هذوما ناس يمشيوا بالقانون وبالمحامين وما فماش كلام. واضح، العقد موجود. قبل نرجع معك، رجع معنا رياض بن نور. رياض، قلت لي عاد حكيت شوية على ال passé، نحبك تحكي لنا توا شوية على كيفاش كانت la reprise du contact مع نبيل معلول. علاش خممتوا في نبيل معلول بالذات؟ وعلاش وفات نقولوا في المكتوب مع دو كاستيل؟ كيفاش قيمتوا اللي دو كاستيل فشل في مهمته نوعا ما؟ والله احنا الاختيار اذا كان مش تختاروا، معناها من الاختيار واضح، معناها احنا كان le premier choix معناها الترجي التونسي نبيل معلول، ولكن التجينا معناها ميشيل دي كاستيل. معناها وقتها في الظرف هذاك بالذات، ما تعرف ديما احنا في تونس البطولة ما توفاش والكره ما توفاش، معناها ما عندكش حتى ظرف باش تاخذ فيه مدرب تسمع. حتى وقت اللي نبيل بطل ما ال championnat، تشوف الترجي التونسي التزاماته يمكن العام اخر قدام، وما زلنا الكره ال programme كله chargé. قبل على جراره، واضح. يعطيك الصحه. معناها ونبيل contact permanent، معناها احنا وين اما ما قلناش فشل مش في، لانه هذا عيب باش نقول فشل بعد خاصة 13 فوز معناها متتالي، يتسمى معناها le record بطولة تونس نتاع فوز في البطولة، 13 record. ولكن انت تعرف بالنسبة للترجي الرياضي التونسي الهدف الاول هو رابطه الابطال الافريقيه، وفي معناها والمجموعة وال comportement، وتحس كونه الفريق قادر ولا ماهوش قادر باش يوصل للهدف هذايا، لانه احنا ناس معناها نعيشوا مع الفريق صباح وليل. اكيد النتائج كانت موجوده، ولكن فما بعض الحاجات اللي رينا اللي الفريق ماهوش في صحة جيدة اللي باش نجموا على الاقل نراهنوا بجدية على اللقب نتاعنا. حسيتوا لي فما نقائص خاصة على مستوى la manière de jouer؟ والله ما سامحني عايده، ما نحبش ندخل في détails، c'est une question نحكي groupe. باهي، نتجاوزوها، relationnel وكل شيء، نتجاوزوا النقطة هذيا. اعطيني، نبيل معلول تعبك شوية باش ينجم يصحح معاك في النهايه، قال لك نمشي نتفاهم مع الجزيره، نفسخ عقدي، بعد سكر التليفون وبعد رجع لتونس، بعد ما عادش يهز عليك. تعبك شوية ظهر لي رياضه. لا، استنى استنى، ما تعرف كل ما باش نبيل نتفاهم معاك، هو pourtant ما كانش balle au pied، ما كانش يلعب، ما كانش balle au pied قوي ياسر، اما تو كي كبر خويا balle au pied ما عادش يتشد. علاش ما كانش balle au pied؟ ما تفرجتش في شيء. لا لا لا، والله لا، معناها نحب الصراحه، راهو هو تفهم الموقف، اكيد عنده شغل، اكيد عنده التزامات، واحنا ماك تعرف في l'Espérance نحبوا توا معناها خذات شوية وقت، ولكن في الاخر. من جماعة سليم الرياحي معناها. خلي يبدا فنحكيه. لا لا، معناها نقول لك اللي والله صراحة انا كنت مندهش الجلسة اللي قعدها رئيس الجمعية ونبيل باش حكاو على العقد وعلى ال reprise. ما صدقني ما معناها ما استمتش même pas 5 دقائق، ومن بعد دخلوا مباشرة في التحضيرات، في الرؤية المستقبليه. ما نتصورش نبيل من اهتماماته الاولية هي عقد ولا مسائل ماديه. ظهر لي نداء الواجب هو اللي خلاه يرجع للترجي الرياضي التونسي اكثر من اي شيء اخر، لكن هذا ما يمنعش انه هو تعبك انت بالذات رياض، هكا ولا؟ كيفاش قنعته في الاخر؟ اعطيني الحلقة الاخرانيه، اعطيني le dernier maillon de la chaîne disons. الحلقة الاخرانية brigade هبط عليه مش منين جبتها رياض؟ الحلقة الاخرانيه؟ اي. عملية مداهمه. انت وشكون رياض؟ يقولوا عملية مداهمه. اي. لا لا، وحدي، انا نخدم من غير فرقه، وحدي. تبارك الله عليك، personne isolée معناها، franc-tireur رياض. لا لا والله لا، الحقيقة معناها صراحة راهو كي يبداو ولاد جمعيه، معناها كي. شوف، ال discours ما كانش صعيب باش نقنع نبيل، لانه مصلحة الترجي فوق كل شيء. معناها كي نحكيو مصلحة الترجي بالنسبة لاولاد الجمعيه، معناها كل شيء نلقاو فيه حل. نخرج من ال principe اللي الترجي في حاجة اليوم النبيل باش يشرف على حضورها من غادي. ما نبيل بيدو نعرفوا اللي باش يتجاوب automatiquement، خاطر تعرف علاقة نبيل بال Espérance، معناها فماش اشكال. باهي، رياض بن نور، يوسف البليلي صحح اليوم ولا عقد مع ترجي الرياضي التونسي بموسمين؟ لا، ما فماش. مازال ما صححش؟ لا، ما فماش، ما مازال الموضوع معناها ماهوش. احنا ما نصرحوا وفما ناس تقلقت منا، احنا راهو كمصدر ما نصحوا كان على المؤكد 100%. لا، على خاطر هو صرح بهذا لجريدة الخبر الجزائرية و ils l'ont repris على لسانه. شوف، انا نعطيك في موقف رسمي وراني تحملت مسؤوليتي في كل ما قلت. معناها قبل ما فماش نهار ما فما حتى شيء من هذا. باهي، يعطينا les perspectives تو نتاع الانتدابات، خاطر نبيل ما حبش يحكي، قال شوفوا مع سي حمدي المدب، comme impossible باش تتصلوا بسي حمدي المدب، donc نقولوا معك انت رياض. في بالك اسهل لك باش تاخذ المعلومة عند نبيل. من عند نبيل؟ اسهل لك باش تاخذها من عند نبيل، هاكا بحذاك تنجم تحصروا. انا ما تعرف بعيد في التليفون، نجم ال réseau يهرب. باهي يا رياض، صح عليك. رياض، donc نبيل معلول اللي باشر بهام réseau يهرب زيتو نبيل، اش قولك؟ عمري ما ريت. نبيل، الرجوع للترجي الرياضي التونسي. لا، خلينا نحكي على حاجة مهمة جدا. عمل لي kidnapping بأتم معنى الكلمه، معناها صحيح الاقتحام اللي يحكي عليه. صحيح، kidnapping مش اقتحام بركه، kidnapping معناها. قال لي دقيقة باش نحكي معك في الكرهبه، طلعت معاه في الكرهبه، نلقى روحي في دار سي حمدي، معناها من 11:30 نتاع الليل حتى 3 نتاع الصباح. c'est bien simple هكا، وفات الحكاية غادي. وتمت العملية غاديكا وفات غاديكا. نبيل، justement توا كان نقول لك نبيل معلول في الترجي الرياضي التونسي من جديد، un défi à relever والا نداء واجب والا معناها الحاح كبير من المسؤولين، ولقيت روحك نجم نقولوا امام الامر المقضي، où est-ce que tu te places exactement؟ اكثر حاجة نداء واجب، ما فماش كلام. معناها هيدا شفت انه الترجي في حاجة توا معناها باش نكون موجود، معناها ال public نتاع l'Espérance والحمد لله معناها 98% اذا كان مش اكثر معناها يحبذوا رجوعي عاوتي للترجي التونسي. ما عنديش خيار اخر، معناها يبدا واجب. معناها الترجي التونسي هذاك الفريق اللي تربيت فيه، الفريق اللي ترعرعت فيه. دخلت للحديقه معناها لل parc عمري 4-5 سنين، انا والوالد الله يرحمه، كنت نتبع في كل تمارين الترجي الرياضي التونسي، في كل المباريات، في كل المجالات، معناها كل الرياضات. donc ما فماش كلام، نحاولوا باش نرجعوا شوية من المزايا اللي عملتهم علينا الترجي الرياضي التونسي، خاطر اذا كان احنا في ال position اللي احنا فيها تو، الحمد لله، الفضل يرجع للمولى سبحانه وتعالى، لكن الفضل يرجع للترجي الرياضي التونسي ايضا. هي كبرتنا، هي ردتنا رجال، هي معناها اللي علمتنا برشا قيم وبرشا حاجات. justement، علاقتك بالجمهور الترجي الرياضي التونسي نبيل معلول، شاهد نقله نوعية نجم نقولوا منذ الثلاثية وحرازك على الثلاثية وعودتك كمدرب للترجي الرياضي التونسي، خاطر كنا نتذكروا الاحتجاجات الكبيرة اللي كانت على انتدابك كمدرب في الموسم الفارط واللي تواصلت حتى وانت تدرب، لكن بعد تنقلت complètement العلاقه. هو المولى سبحانه وتعالى، خاطر كنت مظلوم، وديما المظلوم معناها بعد حتى طول المدة معناها يرجع له الحق ويرجع له العدل ويرجع له كل شيء. جات فترة معناها انا الحمد لله ممكن من اكثر اللاعبين اللي جمهور الترجي الرياضي التونسي معناها غناوا باسمه وعيطوا باسمه، والحمد لله عملنا فترات كبيرة مع الترجي الرياضي التونسي. معناها les plus belles années نتاع l'Espérance c'était معناها la fin des années 80 و début des années 90. لعبنا كورة معناها لتوا الناس تحكي بها، يقول لك معناها ترجي اماريلدو، ترجي بيتشناك، c'était le plus beau football اللي تلعب في تونس معناها incontestablement. donc وانا كنت موجود في génération هذيك اللي كانوا موجودين فيها لاعبين كبار برشا، ما نحبش نذكر واحد ولا اثنين لانهم كنا فريق ومجموعة كلهم معناها على مستوى عالي جدا. donc الحمد لله معناها المولى رجع لنا حقنا وكل الشعلة اللي طفات شوية نوعا ما في وقت من الاوقات بسبب معناها اشياء خارجه عن نطاقي انا. Donc الحمد لله رجعت بعد الثلاثية هذه. رياض بن نور مازال معنا في المباشر على شمس FM، باش نسالوا على les objectifs tracés من هيئة الترجي الرياضي التونسي مع نبيل معلول اليوم من بعد ثلاثيه. شنو تستناو اليوم من المدرب نبيل معلول رياض؟ بالنسبة للترجي الرياضي التونسي ماهوش حاجة صعيبة باش تعرفوا الاهداف. صراحة نحن من اللي انا الترجي التونسي من اللي تخلقت تلعب كل بطوله ندخلوا لها يلزم نراهنوا عليها. هذاك معناها التوفيق من عند ربي، نجموا ويسهل ربي باش نتوجوا ولا، ولكن نلعبوا على القاب الكل. نحاولوا نسعى ومن بعد ربي سبحانه ان شاء الله يسهل لنا. اذا كان سهل لنا الحمد لله، ما كانش مش مشكل معناها، ولكن الاهداف معروفة باش نعرفوا نعملوا une équipe compétitive لمدة السنوات الجاية الكل. ما ماناش surtout هذه تو فكرة. قداش العقد نتاع نبيل رياض؟ تو بحذاك نبيل تسال في انا على العقد ما خويا اخت عايده. ما نسالك انت مسؤول، نسالك انت مسؤول، انت اللي صح العقد. 3 سنوات. 3 سنوات به. 3 سنوات. OK. باش نعملوا برنامج عمل. باهي هذا، باهي هذه حاجة باهيه، هذه une information très importante، خاطر عادة هالعقود هذه المشرمته نتاع عام وعدي هذه vraiment lèse le football tunisien. والفرق ça ne veut rien dire. نعرف ça ne veut rien dire، mais على الاقل مبدئيا. اي مبدا مهم جدا. على الاقل مبدئيا فما نيه صافيه. حتى في المرة الاولى راهو تفهمت انا وسي حمدي، معناها نفس الشيء، مده كانت طويلة عامين ونص بالنسبة للمدة الاولى، لكن معناها ديما l'entraîneur مرهون poteau rentrant poteau sortant، ما ثماش كيما كان. واضح باش نحكيو عليه هذايا. يا ربي فرج. نحب نرجع معناها حاجة مهمة جدا قالها معناها رياض توا. قدر اي مسؤول، قدر اي رئيس نادي، اي مدرب معناها يخدم في الترجي الرياضي التونسي يعني يلعب على التيتروات، ما ثماش كلام. معناها الترجي جمعية كبيره، نرجع ونقول والكلام هذا قلته برشا، الترجي الرياضي التونسي هو اللي يصنع الملاعبيه، مش الملاعبيه اللي تصنع الترجي الرياضي التونسي. خاطر هو مهم جدا انك لما تلعب في الترجي الرياضي التونسي تعطيك standing اخر، تعطيك قيمة كروية اخرى. هذا مهم جدا، peut-être برشا ناس ما Vu l'encadrement aussi. Vu l'encadrement. Vu l'encadrement, vu la structuration, c'est un club bien structuré professionnellement, c'est l'un des clubs معناها في تونس. والقيمة الكبيرة نتاع الفريق مهمة جدا. Bon، القيمة نتاع الفريق تاريخيا راهي تضمحل، كان تقعد تو برشا جمعيات في تونس تاريخيا عندها اسم وهز القاب وكل شيء، لكن وقت التواصل يصير، وقت الفريق يقعد في نفس standing على طريقه المؤطرين نتاعو، الموارد المالية وكل شيء، وقتها معناها تظهر القيمة الحقيقية الفريق ويقعد متواصل. كله sport، كله sport. رجعنا معكم في كل sport على شمس FM. نذكركم اللي ضيفنا اليوم هو نبيل معلول et le comeback نتاعو، comeback للترجي الرياضي التونسي نحكيو فيه مع نبيل، مع رياض بن نور زاده نائب الرئيس المكلف بفرع كرة القدم موجود معنا في المباشر. قبل نحب نعاود نعمل appel مرة أخرى لكل اللي يحبوا يعملوا الخير والكل اللي يحبوا يساهموا peut-être في إنقاذ حياة فتحية بالغيث، موجودة في سبيطار عزيزة عثمانة في قسم الدم، عندها cancer du sang ومستحقة للدم من فئة O négatif. O négatif نذكروا don du sang هذا واجب على كل تونسي، على كل مواطن باش يعاون مواطن اخر peut-être ينجم يمنعوا اليوم من الموت. O négatif، التحقوا بعزيزة عثمانة، تعطيوا الدم الفتحية، peut-être تعاونوها انها تخرج من ال cancer du sang اللي عندها هذيا وتواصل الحياة، والحياة بيد ربي bien sûr. نرجعوا مع رياض بن نور. رياض. Oui. نختموا معاك رياض، donc قلت لي كنا نحكيو على les objectifs، ils sont clairs les objectifs bien sûr، هو الحصول على البطولة في تونس، هذايا مفروض منه، ترجي ديما تلعب على الالقاب، لكن ترى اللي ساهل باش يحافظ الترجي الرياضي التونسي على اللقب نتاعو ال Champions League؟ سهل لا، خاطر الترجي الرياضي التونسي معناها عنده معناها من ناحيتين مش سهل، لانه السنة على ما يظهر لي les adversaires الموجودين معناها la concurrence elle est un peu plus rude que l'année dernière، رغم اللي السنة الفارطه معناها ما لا يستهان بها رابطه الابطال. وثاني حاجة معناها الترجي التونسي اللي تعرف هو le tenant du titre، والناس الكل معناها quelle que soit la compétition نحضروا تحضير خاص le tenant du titre. معناها البقاء معناها على نقولوا احنا على هرم معناها الكره الافريقية بيحملوا مجهودات مضاعفه، ولكن قادرين باذن الله معناها بالمجموعة الحالية، بالانتدابات، بالروح، بالخبرة اللي عند زاد كذلك الترجي التونسي في رابطه الابطال، لانه. الترجي الرياضي التونسي على الاقل معناها انتم تعرفوا حتى في الترتيب العالمي والحمد لله، معناها الترجي الرياضي التونسي الاول افريقيا وعربيا في الترتيب العالمي في الفيفا. معناها عندنا سمعه باش نحافظوا عليها، عندنا اسمنا، عندنا خبرتنا. معناها نتخيل كونه كيما احنا قارين حساب les adversaires نتاعنا المهمين، هما زاد قارين لنا حساب. و d'où le retour de نبيل معلول بالطبيعه، لانه اثبت جدارته في مجاراة مباريات Champions League. رياض، شكرا لك اللي كنت معنا في المباشر على شمس فام. رياض بن نور، نائب رئيس الترجي الرياضي التونسي مكلف بفرع كره القدم. نشكرك رياض. خممت في الاغنية ولا رياض؟ نعم، قلت لي؟ خممت في الاغنية ولا؟ الاغنيه. اليوم عاقل رياض، تبارك الله عليك. والله اليوم عاقل وسخانه شويه، ماك تعرف. اختار نبيل في بلاصتي، ما يسالش، ما فماش. يا باهي، نسالوا نبيل. شكرا ليك رياض بن نور. نرجعوا ليك نبيل، نتحدثوا على les objectifs نتاع الترجي الرياضي التونسي. كان نحكي لك على البطولة الوطنية ونرجعوا لترتيب الترجي الرياضي التونسي، عدد النقاط في البطولة على بعد نقطة واحده، ب 46 نقطة من صاحب المرتبة الثانية نادي الرياضي البنزرتي. ملاحق تراه un peu la surprise de la saison سنة ولا مش تمثلش بالنسبة ليك مفاجاة تواجد النادي الرياضي البنزرتي في الترتيب هذايا وفي عدد النقاط هذوما؟ لا، c'est une surprise bien sûr. حتى حد ما كان في بداية الموسم ينتظر النادي البنزرتي باش يكون موجود في الترتيب هذا اللي هو يستحقها، معناها بدون ادنى شك. معناها تقريبا الترجي حاليا في الفترة هذه عايش نفس السيناريو اللي كان عايشه في الموسم الماضي. كان التسابق وتلاحق بينه وبين النجم الرياضي الساحلي، كان دائما على بعد نقطه، نقطتين، ثلاث نقاط من النجم الرياضي الساحلي. حاليا موجود النادي الرياضي البنزرتي. ان شاء الله تكون معناها تسابق وتلاحق معناها اولا في كنف الروح الرياضيه، وان شاء الله معناها que le meilleur gagne à la fin du championnat. النتائج الاخيرة للترجي الرياضي التونسي: تعادلات، هزايم، زوز هزايم، فقدين نوعا ما مكانته الترجي الرياضي التونسي، خاصة للطابع نتاع اللعب اللي خلاه نبيل معلول. برشا يقولوا لي ولات طريقه لعب الترجي مش مقنعه. انت كيفاش ريتها من برا كفني؟ توا on va faire appel الامكانيات كمحلل فني. والله انا j'ai trouvé ساعة في وسط ال groupe، j'ai trouvé معناها un groupe معناها différent على ال groupe اللي خليته انا، في l'état d'esprit، في ال mentalité، في التفكير، في التحضير، في ال discipline، في برشا حاجات. معناها فما تسيب شوية نوعا ما في ال groupe لقيته في المدة الاخيرة في الترجي الرياضي التونسي. لكن نحب نرجع لحاجة مهمة جدا، انه معناها حتى حد ما نجم يشكك في قدرات ميشيل ديكاستيل. معناها ميشيل ديكاستيل من خيرة المدربين الأجانب اللي جاوا لتونس. لكن نرجع ونقولوا الشيء هذا قلته معناها في الأسبوع الماضي، أنه العيب في نحن مش في ديكاستيل، العيب في كرة نحن مش في المدربين. عقلية الملاعبية. بالضبط، مش في المدربين الأجانب اللي يجيوا يدربوا في تونس. احنا في تونس معناها المدرب الأجنبي c'est un professionnel، بالنسبة لي هو الملاعبية professionnels في معاملاتهم، في تمارينهم وفي تفكيرهم خارج التمرين وخارج الملعب. معناها مهمته توفى بعد نهاية المباراة وبعد نهاية التمرين بالضبط. وقت اللي احنا في تونس هنا، انا شخصيا كمدرب معناها مهمتي تبدا بعد ما توفى التمارين وتوفى وقت اللي يبدا التمرين تاع غدوه، خاطر وقت اللي نبدا في حصه التدريب، وقت l'entraînement، الملاعبيه موجودين قدامي، معناها je peux les surveiller، نعرف هذا تدرب مليح، هذا اش عمل، هذا اش ما عملش، هذا سهر، هذا ما سهرش. لكن الخدمة الصحيحة وقت اللي يخرجوا، اللي باش يشب للمرسى واللي باش يشب للنصر واللي باش يشب للمنار واللي باش يشب للمنزه سيس واللاك. وشيش. وقتها الخدمة تبدا، معناها تحاول معناها ما تنجمش تحصرهم برشا، خاطر c'est des gamins اللي اعمارهم تتراوح بين 18 سنة و30 سنه، ما تنجمش تحرمهم زاد من احسن فتراتهم او احسن عمر في حياتهم اللي هي الفترة ذيك. لكن تحاول باش تحاذيهم، تحاول باش توجههم، تحاول باش تكونهم، باش تنقص معناها من الحاجات معناها السلبية برشا. هذه الخدمة وين تكون ثم. وترى اللي نجم يقوم بها احسن تونسي، puisque فاهم العقلية التونسية كما ينبغي؟ اللي المدرب اللي معناها يحب يحترم شغله ويحب يخدم خدمة كبيرة يلزم يخدم الخدمة هذه، مش عن على ما توقفش معناها وظيفة المدرب في الميدان. لا لا، عمرها ما تقف. اذا كان وقفت في الميدان ما ينجمش، peut pas aller très loin. يلزم يكون قريب. au maximum من الملاعبيه، لازمهم يعرفوا مش يعملوا، وين يمشيوا، وين يسهروا، وين يباتوا. ça c'est très important بالنسبه للمدرب. لازم علاقة تكون معناها حميمه، علاقة قريبه بين الملاعب وبين المدرب، و même temps فما ال respect وفما قدر وفما معناها tout ça doit être موجود. وقت الخدمة لازم تكون خدمه، وقت اللي باش نفدلكم معناها y a aucun problème، ما يلزمش يكون حاجز. خاطر معناها pourquoi y a certains ملاعبيه اللي كانوا ملاعبيه كبار وما نجحوش في التدريب؟ pour la simple raison اللي ما نحاوش المريول نتاع الملاعبي. دائما يحاول باش يخلي حيط بينه، هو كان ملاعبي كبير يحاول معناها باش يصغر من قيمة الملاعبي. لا، الملاعبي اللي تبدا تخاطب فيه في نفسه، هو في نفسه ملاعبي كبير. يمكن نجم يكون نساه اللي انت كنت ملاعبي كبير. تو انا مثلا في ال génération اللي موجودة في l'Espérance، شكون تفرج فيا؟ ثلاثة أربعة ملاعبية، c'est des jeunes qui sont nés في les années 80، في les années 90. معناها شكون باش يقعد يتذكر les années 80 و 90 اللي لعب فيهم انا؟ حتى حد. donc فهمت، شخصيتك هي اللي تفرضها عليهم وتوصيلك للمعلومة عليهم والروح اللي تعطيها فيهم اللي تفقدت معناها في الترجي الرياضي التونسي. فما حاجة اخرى مهمة جدا نحب نقولها، معناها ميشيل ديكاستيل ما يتحملش المسؤولية وحده. علاش نقول؟ خاطر تو اذا كان باش ناخذ النادي البنزرتي، لانه هو الملاحق نتاع الترجي الرياضي التونسي وموجود في المركز الثاني، من فيفري لهنا بين الترجي الرياضي التونسي والنادي البنزرتي فما 10 مباريات، 10 مباريات كامله. الترجي الرياضي التونسي لعب 10 مباريات زيادة عن النادي الرياضي البنزرتي. ça pèse lourd، ça pèse lourd بالنسبة للفريق. معناها لاعب على الاصعدة الكل في الموسم الماضي، فاز بكل شيء في الموسم الماضي. معناها donc c'est difficile بالنسبة للملاعبيه باش يتحملوا التعب هذاك الكل. فما حاجة اخرى qui est très importante، علاش نقول ان مهمة ديكاستيل كانت صعبة برشا، صعيبة برشا؟ خاطر راك صعيب باش تخلي الملاعبيه في نفس التركيز وفي نفس الروح اللي كانوا عليها. بالنسبة لهم وصلوا للقمه، وصلوا لل summum، باش تخليهم في نفس معناها ال concentration وراسهم معناها entre les épaules، c'est très difficile. به لكن فما ناحية فنية ما تحدثتش عليها نبيل quand même. الناحية الفنيه، انت كنت تمن ياسر باللعب نقولوا à la barcelonaise، شوية polyvalence، برشا لعب قصير برشا. هذه تبدل شوية في، معناها فما quand même un changement في طريقه اللعب. كل entraîneur معناها عنده تفكير وعنده معناها التنشيط نتاعو الدفاعي والتنشيط نتاعو الهجومي. ça c'est l'entraînement. انا هذاك معناها جاب l'entraînement. علاش نقول عملناه؟ لانه الثورة عاونت برشا l'Espérance، خاطر عطات coupure le championnat pendant 2 mois et demi، خلاتنا نخدموا بالقدا. وعلاش نقول انه الفترة هذه بالنسبة اللي جيت فيها انا صعيبة برشا عليا انا وعلى الترجي التونسي؟ لانه ما عندناش و même temps صعيبة لان سامحوني ما عندناش وقت كبير باش نجموا نخدموا فيه، و même temps مش صعيبة برشا لانه جل الملاعبيه اللي موجودين يعرفوا à quoi معناها انا j'adhère والشيء اللي نحب نوصل له، وان شاء الله معناها بسرعة نجموا نرجعوا للاشعاع نتاعنا والبريق نتاعنا والانتصارات نتاعنا. لكن pour معناها la conception de jeu و la manière de jouer، ça dépend معناها ال choix نتاع l'entraîneur. واضح، وال choix نتاعك واضح بالنسبة للملاعبيه وطريقه لعبك وشنو تحبوا من الملاعبيه، اكيد استانسوا بيه. بالنسبة لملاعبيه نبيل معلول، الترجي الرياضي التونسي، قوس صغير نحلوا معاك نبيل على المنتخب الوطني التونسي. من الاشياء اللي راجت ايضا والاخبار انك ممكن انسحابك من تدريب الترجي الرياضي التونسي هو طموحك لتدريب المنتخب الوطني التونسي، ويقولوا حتى انه فما وعد في الشان هذايا من طرف وزير الشباب والرياضه. Pas du tout. Tu m'as posé cette question il y a 6 mois. Tu me la reposes تو مرة أخرى. عايدة، كانت تتذكر معناها سألتني نفس السؤال وجاوبتك نفس السؤال، ما فما حتى وعود. من 6 mois لتوا beaucoup d'eau ont coulé. Non non non، والله on dit beaucoup de choses. ساعة ساعة نقرا في حاجات معناها لا عندها ما عندها حتى ما عندها لا راس لا ساس معناها. وكان نسلك في المطلق نقول لك نبيل معلول تطمح باش تدرب المنتخب الوطني التونسي؟ ما فما حتى مدرب ما يطمحش باش يدرب المنتخب التونسي، لكن تو انا عندي priorité c'est l'Espérance. كيفاش ريتو البارح؟ donc والله j'ai pas صدقني j'ai pas vu ال match. معناها فاجئونا الكل، قاعد في الدار متصدر، بدلت la séance d'entraînement كانت العشية رديتها صباح، ارضي ما عنديش ارضي في الدار. معناها الكل تفاجئنا واللي نسال يقول لي لا انا ما تفرجتش، نسال يقول لي برشا ناس ما تفرجتش، وانا تو ما نعرفش علاش ماتش ارضي، معناها علاش مش فضائي وقت اللي كنا تقريبا توا. ولو انه ظهر يتعدى على الهوت بيرد فضائي مش على النايل سات. j'ai pas vu. ما شفتش الماتش؟ شفتش ال match l'amical ولا؟ نتاع لا، ما كنتش هنا. معناها لما شفتش intégration تاع الحرباوي، لعب كيما الحرباوي؟ لا، الحرباوي انا ما نجمش نشك فيه، لانه الحرباوي انا تفرجت فيه معناها وقت اللي كان يلعب في junior وال cadets في l'Espérance، وكنت نعرفه من وقتها انه مشروع لاعب كبير، donc c'est un joueur exceptionnel. فما ملاعبي اخر انا. qui m'a énormément surpris واللي عمل Coupe d'Afrique على مستوى عالي جدا، peut-être العباد ما حكيتش عليه برشا، و qui a fait un progrès énorme هو صابر خليفه. معناها صابر خليفة c'est انا نعتبره توا احسن attaquant موجود في تونس بدون auteur de la dernière déviation اللي جابت الهدف الثالث البارح. à part la déviation، تشوف معناها الروح اللي لعب بها صابر خليفة وتلعبوا معناها pointe يلعب، تلعبوا على اليمين يلعب، تلعبوا على اليسار يلعب، تلعبوا تحت l'attaquant يلعب. تحبهم انت اللي فيه عنده le côté polyvalence. بالضبط، le côté polyvalence و côté الروح اللي موجود ليه، il est là، il joue معناها tous les coups à fond sans tricher et c'est ça. معناها تعلم برشا في المدة القصيرة الاخيرة اللي عداها في فرنسا. انا je pense معناها احنا في الترجي خاص كان جاء ينجم يكون انتداب خارق العادة للترجي الرياضي التونسي. est-ce que صابر خليفة معناها veut ولا peut revenir à l'Espérance، c'est une معناها خاص معناها انا vraiment il m'a impressionné، ومن ال Coupe d'Afrique لتوا وانا معناها نحكي على الملاعب هذايا، خاطر ما خليتوش هكاك وقت كان في الترجي، ما خليتوش هكاك. peut-être معناها مش نفس الروح، ما عطاوش الثقة معناها باش يكون على نفس المستوى اللي هو موجود فيه حاليا. زيتوني ينجم يكون زاده. oui. ينجم يكون انتداب في الترجي الرياضي التونسي. خاصة ينجم اذا كان معناها الرغبة موجودة من نحن ومن عليه، خاطر عنده عروض زاد عليه من تركيا. bon، on peut pas معناها s'aligner احنا على العروض نتاع تركيا، mais اذا كان يعمل شوية concessions، pourquoi pas، ينجم يعاوننا، خاطر عليه زاد il est polyvalent. في المدة الاخيرة في تركيا قاعد يلعب على اليمين، وتنجم تشوفوا احنا في الماتش الاخراني معناها كيما ماتش ال CAB كان ما عندناش attaquant، معناها كان عندنا نيانغ وعندنا معناها ادريس المحيرسي فقط على دكه الاحتياط مع العياري اللي كان موجود كاساسي. on n'avait pas معناها de solution offensive في l'équipe، on a besoin de attaquants معناها توانسه. واضح. البطولة الأوروبية على الأبواب، أكيد كنت باش تكون لك فيها نصيب كبير كمحلل فني. غاضتك شوية الحكاية هذيا ولا لا؟ pas du tout، pas du tout. معناها اذا كان نتفرج في ماتش ولا اثنين نتسمى عملت non، mais انا محضر روحي، كنت محضر روحي، شفت quelques matchs amicaux باش نمشي، لكن توا ça y est، صفحة وتطوات بالنسبة لي انا وتحلت معناها صفحة اخرى اللي هي قديمة جديده، donc le programme immédiat. بالنسبة لي prendre les entraînements et parer au plus urgent. quoi de plus urgent بالنسبة ليك نبيل؟ L'urgent بالنسبة لي انا c'est les recrutements avec les départs اللي موجودين. اهم حاجة كما قلت لك، اهم حاجة والنتائج اللي معناها باش تتحقق، طبعا التوفيق من المولى سبحانه وتعالى، لكن النتائج اللي بتتحقق في الفترة القادمة بالنسبة للترجي الرياضي dépendent معناها les résultats dépendront énormément من ال recrutement اللي باش نعملوهم. هذاك علاش قلت لك ما يلزمناش نقفوا، on n'a pas droit à l'erreur في ال recrutement باش نعملوهم في ظل معناها ال départ نتاع هالاربعه ولا خمسة ملاعبيه هما qui sont des piliers في l'Espérance، مع انه يلزم رجع بعض الملاعبيه الاخرين، خاطر برشا ملاعبيه ils ont perdu معناها ماك من الروح نتاعهم، ماك العطاء نتاعهم اللي كان موجود. هذاك علاش ديما نقول انه ال concurrence مهمة جدا بالنسبة لاي ملاعبي وبالنسبة لاي poste. كل ملاعبي il doit se sentir entre guillemets menacé، معناها menacé footballistiquement، انه اذا كان ما لعبش مليح فما واحد اخر باش يجوا. حتى ملاعبي ما نجم يحس روحه انه intouchable، وهما يعرفوا الملاعبيه هذه، يعرفوا معينة انه ما فماش حد intouchable. ساقيك هي اللي تلعبك وساقيك هي اللي تحطك على البنك. وصارت على الدراجي، اسامة دراجي، صارت على العديد من الملاعبيه في السابق، يعني le choix tributaire des matchs. اذا كان عندنا وقت عايدة نحب نرجع معناها en 2 minutes على حكاية الدراجي. انا معناها j'ai pris la décision. كيفاش خذيت حكاية الدراجي؟ نرجع لنا لل décision. قلنا معناها اللي صار مع الدراجي اليوم، والدراجي اليوم واقف على النشاط الرياضي نتاعو، vraiment c'est une perte pour le football quand même. Tout d'abord c'est un grand joueur، معناها personne، حتى حد ما ينجم ينقص من قيمة اسامة الدراجي، ملاعب كبير. هذا معناها محتم علينا احنا. donc انا في وقت اللي خذيت ترجي التونسي خذيت بزمام الامور، ربحنا الماتش الاولاني نتاع ال Champions League نتاعنا كانت تتذكر avec l'équipe béninoise 5-0. مشينا لعبنا غاديكا، كنا ناقصين من اللاعبين تاع l'équipe nationale اللي مشاو، وانا ضحيت معناها خليت ملاعبيه ال Club وملاعبيه l'Étoile معناها قعدوا باش يلعبوا، لانه ال Club Africain عندها match important مع الزمالك وقتها، قيس طلب مني معناها. Donc خليت للسامي ملاعبيه l'Espérance، خاطر تفاهم وقتها باش يعطيو الكل فريق زوز ملاعبيه برك. انا خليت الملاعبيه الكل الخمسة موجودين وقتها، جاو متاخر شويه، رتحت جماعة منهم، خسرنا 2-0. mais le plus important انا نهارتها خذيت décision انهم يوسف والدراجي à l'extérieur ما عادش يلعبوا مع بعضهم، خاطر on peut pas jouer amoindri de deux joueurs اللي يفكوا الكره نص نص. خالد المولهي. دايما نقول انه معناها belle. Découverte بالنسبة ليك ولا مش découverte هي plutôt؟ معناها c'est une découverte pour le public de l'Espérance، مش بالنسبة لي انا، خاطر خالد معناها كان capitaine عندي في l'équipe olympique اللي لعبت معناها Jeux olympiques 2004، معناها انا وسي خميس العبيدي، وكان موجود عندنا معناها في l'équipe nationale مع روجي. تعرف donc امكانياته. Je sais، معناها نعرف امكانياته، surtout معناها مش امكانياته كانسان، ك sérieux نتاعو والانضباط نتاعو. على ce n'est pas facile باش تمشي تعمل 5 سنين ولا 6 سنين titulaire indiscutable في النرويج، qui est un championnat élevé بالنسبة لل championnat نتاع تونس. Donc انا كنت نعرف امكانياته. جا في فترة صعيبه، كان مصاب، قعد 4 شهور ما لعبش، لانه ال championnat نتاع النرويج نعرفه يقف في الشتاء، في شهر تقريبا اكتوبر نوفمبر، بدا معنا في ديسمبر، مازال شوية ما دخلش، وقت يدخل الجو ولا titulaire indiscutable. Non، c'est pas ça. معناها الخيار نتاعي وقت مازال ما وقعش على خالد، معناها قلت الاثنين في ال premier choix نتاعي. ال premier choix نتاعي معناها في اول ماتش لعبنا وقتها الوداد، سي مساكني كان على البنك مش الدراجي. ال choix نتاعي الاولاني مشى للدراجي، لكن الوليد الاخر فرض روحه عليا. هذاك علاش نقول لك معناها c'était un choix معناها عقلاني نتاع اللي في لصالح الترجي الرياضي التونسي. انا كنت نجم نكون غلط راهو انا حطيت مساكني على البنك، mais نهارتها ال choix نتاعي مشى مساكني على البنك. هذاك علاش نقول لك معناها حسن النية نتاعي انه هو كان موجود titulaire في المرة، الاختيار وقع عليه هو من الاول، من بعد يوسف فرض روحه علي انا وعلى تونس كاملة وعلى العالم الكل. واضح. فما نيه في استرجاع الدراجي؟ علاش لا؟ معناها الابواب تبقى مفتوحة بالنسبة لي هو، ولو هو اخطا. أنت كمدرب، انا حسب رايي انا الشخصي اخطا في حق الترجي الرياضي التونسي، لانه فما حاجة ولات مستفحله شوية في كره القدم و c'est honteux، عيب. لبات ولا تتكلم نساء الملاعبيه ولا تتكلم امات الملاعبيه، mais qu'est-ce que c'est que ça؟ معناها وين ماشيين بالله؟ وين ماشيين؟ فما احترام، فما ميثاق نتاع رياضه. انا الوالد الله يرحمه كان يتفرج في les entraînements كله، حتى حد ما يعرفه اللي هو بابا. حتى حد ما يعرف. فما احتراف. شنو هذا؟ ابوه عمل interview، الاخر امه عامله interview منا، الاخر خاله عامل منا، الاخر مرته عامله interview منا، او في الفيسبوك من هنا. وين ماشيين بالله؟ وين ماشيين؟ في حياتك الشخصية خليها في الدار، فما حياة رياضية عيشها في ال terrain. Je n'ai pas besoin de connaître ta vie privée. انا اللي موجودة والناس اللي موجودة لبرا n'ont pas besoin de connaître ta vie privée. فما شوية خصوصيات لازم تخليها لك انت، تقعد لك انت. هذا امر محتوم منه ومفروض منه. واضح، لكن pour sauver le joueur تنجم تكون نبيل انت وراء استرجاع الدراجي؟ والله يا ريت. انا معناها انا je pense، انا الشخص، l'Espérance a énormément besoin d'un joueur كيما اسامة الدراجي، معناها خاطر il a apporté beaucoup. تو الناس تحكي اسامة ما لعبش. اسامة il a joué tous les matchs de Coupe d'Afrique، راهو il a joué tous les matchs الا ماتش الوداد في ال finale à l'extérieur وماتش الاهلي. Trois matchs بركة ما لعبهمش. فما ماتش دخل فيه و deux matchs ما دخلش فيهم، mais tous les matchs الاخرين لعبهم و il était titulaire à part entière و capitaine de l'équipe. معناها il a donné énormément à l'Espérance. وعنده يد كبيرة في ال Champions. Bien sûr، bien sûr، عنده يد كبيرة في ال doublé وفي ال Champions League. اذا كان معناها اسامة il a besoin de changer un peu sa mentalité. رهين شنو رجعوا؟ العقلية نتاعو. رهين هو سي حمدي. انا اللي باش يربح الترجي مرحبا به. واضح. سؤال اخير نبيل باش نخدموا به، ما تخافش كان في نهاية الموسم تكون شوية houleuse وممكن صوره نبيل معلول تهتز كان النتائج ما تبعش؟ والله يعني préserver ce triplé peut-être. باش نقول لك حاجه، معناها peut-être elle va te surprendre، انا je n'ai plus rien à perdre. توا je n'ai plus rien à perdre. Peut-être عام ناول وقت اللي جيت للترجي الرياضي التونسي. Tu as à perdre نبيل. Pas du tout. Un triplé. Oui، mais بقدرة ربي معناها نعرف انه الترجي الرياضي التونسي باذن الله، باذن الله ما يخرج صفر اليدين. معناها احنا نحاولوا باش نلعبوا على ثلاثة واجهات باش نفوزوا بثلاثة القاب هذه ان شاء الله. معناها نعملوا كل جهدنا وباش نحط معناها je vais travailler كيما كنت نخدم عمناول 16 voire 15 heures par jour. هذا شيء محتوم انا وال groupe نتاعي مساكن، وان شاء الله يسامحوني خاطر كنت نقيمهم هذه ساعتين وما 3 نتاع الليل، mes collaborateurs proches، معناها خاصة خليل الجبابلي، ما ساعتين ما 3 ونقيمهم في الليل، معناها نبدا نخنتب وحدي. Mais l'Espérance معناها كيما قلت لك ce sera اصعب من عمناول، خاطر معناها ما عندناش الوقت، توا داخلين فيسع فيسع لل Champions League، راهنين le خاطر عندك زاد حاجة à conserver، كانت عندك حاجة باش تجي تاخذها. لا، معناها عندك حاجة à conserver. قبل معناها انا جاي j'avais quelque chose à prouver، معناها ما عندي حتى شيء ورايا. Je n'avais aucun titre وراي ك entraîneur. توا معناها الحمد لله جبنا ثلاثة القاب، وتوا انا جيت كما قلت لك معناها نداء واجب للترجي الرياضي التونسي والاحباء الترجي الرياضي التونسي، والحمد لله انا متاكد انه بتضافر كل الجهود ونكملوا على نخدموا على نفس النسق ونخدموا على نفس معناها الروح اللي خدمنا بها واللحمة اللي خدمنا بها عمناول، je suis sûr qu'on fera معناها beaucoup de choses. شكرا لك نبيل معلول اللي كنت معنا اليوم في المباشر، نشكرك برشا ونتمنيو لك حظ سعيد مع الترجي الرياضي التونسي de faire le maximum باش تحافظ على الالقاب هذه. شوية اخر احنا نرجعوا نحكيو على المنتخب الوطني التونسي وربحوا الغينيا الاستوائيه في تصفيات مونديال البرازيل 2014 مع حاتم الميساوي المحلل الفني بتاعنا. خليو نبيل معلول يمشي يبدا الخدمة بتاعه. شمس FM بودكاست.